الله على محمد وآل محمد. خلنا نفحص وياكم البيض، نشوف شكو ماكو بيهن. مثل ما تلاحظون فحصنا اول بيضة شادة ما شاء الله. خلنا نفحص الثانية. كان دجاجة كركة هم ما ترضى. اللهم صل على محمد وآل محمد. شرايين خير من الله. ننتظرهن فترة قصيرة مو هواي. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الفحش وجماله. مثل ما قلنا لكم انتظرين فترة قصيرة ان شاء الله 18 يوم تقريبا او 16 او حسب الحنية مالت النثية. تمام ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمة ربك فحدث. اي شباب، مثل ما قلنا لكم صار هواي ما نازلين جوا وشايفين شكو ماكو بالبيمن بالقفص الجوا. صار هواي ما مطببين، لا جود ولا يوسف يشوفون لنا شكو ماكو. ايش تسوي جود؟ انطب هسه، انطب نشوفه. انطب هسه نشوف البقالات مالت من؟ مالت طيور الحب الجوا. خليكم ويا الفيديو. شو تقول للمتابعين؟ like واشتراك. شو نسوي؟ like واشتراك. مثل ما قلنا لكم جود ويوسف، like واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد من قناة أخوكم محمد باسم. شرطي. محمد باسم الشطي. تحياتي لكم وخليكم ويا الفيديو مشاهدة ممتعة. يا شباب الحلوين، مثل ما تلاحظون طب الأسد جوا واخوه الأسد الثاني منتظره برا. يدي يسوي جود جوا؟ شو اسوي؟ ايه؟ شو اسوي؟ هذا من طلعت يشوف الفرخة. يقول يوسف بده يشوف اخوه جوا اللي يشوف البيضات مبيضات او مفرخات. تمام؟ يلا جود بلش. شو نسوي؟ ننزل اول بقاله نقول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خوش بيضة. افتح جود خلينا نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قرب لنا اياهن. خلينا نطبب نفتح البقالة. خليكم ويا شباب. شباب اليوم فتحنا لكم اول عيش. والله يا شباب البيض صار له هواي على هالوضعية. هذا البيض راح ينشال وينذب اصلا حتى بارد. تمام؟ هاي 2 5 هاي 6 هاي 7. 7 بياضات. شوفوهن بينات بينات ماكو. راجع جود. هذا اول واحد ما بي. يلا جود افتح لنا العش الثاني مالت من؟ مالت الرينبو. رينبو. الرينبو قبل تذكرون رجعناهن، بس شنو النثية مكسرة البيضات. هسه خلينا نشوف شنو رجعت بيضت لو لا. اللهم صل على محمد وآل محمد. مثل ما تلاحظون 2 3 4 5 بيضات ما شاء الله تبارك الرحمن. أما بنعمة ربك فحدث. أما بنعمة ربك فحدث. فحدث. الحمد لله والشكر على نعمة رب العالمين. جودي رجحن حبيبي لأن النثية قامت تصيح عليها. مثل ما تلاحظون الطيور ما شاء الله تبارك الرحمن. أما بنعمة ربك فحدث. اللهم صل على محمد وآل محمد.